في عام 1920 كان بلداً يفيض بالثراء، وتتدفق في عروقه ثروات زراعية هائلة تجعله بين أغنى بقاع الأرض في مطلع القرن العشرين. هذه كانت الأرجنتين، أرض الوعود والمستقبل المشرق التي جذبت ملايين المهاجرين الحالمين بفرص لا تنتهي. لكن خلف هذا البريق الباهر كانت تنمو في الخفاء تشققات عميقة وفجوات اجتماعية هائلة وضعت السلطة والثروة في أيدي قلة من الإقطاعيين، بينما غرق الكادحون في دوامة من الاستغلال، مما جعل المدن الأرجنتينية أرضاً خصبة للأفكار الثورية الساخنة. وفي غمرة هذا الغليان، وفي 2 أغسطس عام 1925 بمدينة ميرسيدس، ولد طفل في عائلة عسكرية صارمة. طفل لم يكن أحد يتخيل أنه سيعيد رسم خريطة الألم في بلاده. إنه خورخي رافائيل فيديلا. نشأ هذا الصبي في بيت تحكمه طقوس لا تقبل النقاش، حيث تداخل الزي العسكري مع العقيدة الدينية الجامدة، ليتشكل وعيه على الطاعة المطلقة ومعاداة أي مظهر من مظاهر التمرد. كانت الأرجنتين حينها تدخل نفقاً مظلماً من الاضطرابات السياسية دشنته المؤسسة العسكرية بأول انقلاب ناجح عام 1930، مرسخة في أذهان جيل فيديلا فكرة خطيرة أن الجيش هو الوصي الشرعي والوحيد على الأمة عندما تفشل الحكومات المدنية. لم يكن فيديلا طالباً عبقرياً أو شخصية كاريزمية تلفت الأنظار، بل كان شاباً باهتاً رمادياً يمر بين الحشود دون أن يترك أثراً، وهي تحديداً الميزة التي جعلته يتسلق السلم العسكري بهدوء وثبات دون أن يثير ريبة أحد. وفي سن 18 خطى خطوته المتوقعة نحو الكلية العسكرية الوطنية، لتبدأ رحلة صعود رجل يختبئ خلف قناع البيروقراطية المنضبطة، بينما كانت بلاده تترنح بين حكومات مدنية ضعيفة وديكتاتوريات متتالية، تائهة في صراع وجودي بين تيارين لا يلتقيان: الأرثوذكسية المحافظة والمد الاشتراكي العمالي الذي توهج مع صعود ظاهرة خوان دومينغو بيرون. ومع رحيل بيرون تركت الأرجنتين لمصير مجهول يعصفه السلاح، لتجد البلاد نفسها في منتصف السبعينات واقفة على شفا هاوية سحيقة من العنف والانهيار، حيث كانت الأنفاس تحبس بانتظار الانفجار الكبير. ولم يكن أحد يعلم أن الجنرال الرمادي الصامت كان يضع اللمسات الأخيرة على خطة ستحول الدولة بأكملها إلى مسلخ بشري مغلق. بحلول عام 1975 كانت الأرجنتين تعيش فوضى عارمة واقتصادا متهالكا بلغت فيه معدلات التضخم أرقاما فلكية تجاوزت 300% وسط اغتيال سياسي يومي يمزق الشوارع. تولت إيزابيل بيرون الحكم بعد وفاة زوجها، لكنها كانت تائهة في بحر متلاطم من الصراعات، عاجزة عن السيطرة على الجماعات المسلحة اليسارية مثل المونتونيروس وجيش التحرير البيروفي، في مقابل ميليشيات اليمين المتطرف التي كانت تصفي الحسابات في واضحة النهار. هنا في قلب هذا التفتت اعتلى خورخي رافائيل فيديلا منصب القائد العام للجيش الأرجنتيني، وكان ينظر إليه الجميع كعسكري محترف متدين وبعيد عن الأطماع السياسية المباشرة. لكن خلف هذا الهدوء الخادع كان فيديلا ينسج خيوط التحالف مع قادة الفروع العسكرية الأخرى: الأميرال إيميليو ماسيرا والجنرال أورلاندو أغوستي، لتشكيل المجلس العسكري الذي سينقض على السلطة. في الساعات الأولى من 24 من مارس عام 1976 تحركت الآلة العسكرية بصمت أطبق على البلاد. تم اعتقال الرئيسة واحتلال المباني الاستراتيجية ومحطات الإذاعة والتلفزيون دون مقاومة تذكر.
وعندما أشرقت الشمس ظهر فيدالا على الشاشات بنبرته الرتيبة الخالية من المشاعر ليعلن انطلاق ما سماه عملية إعادة التنظيم الوطني، واعدا الجماهير المتعطشة للأمن باستعادة النظام ومحاربة الإرهاب وإنقاذ الاقتصاد. استقبل قطاع واسع من الشعب الانقلاب بارتياح مؤقت، ظنا منهم أنه مجرد تدخل عسكري عابر لإعادة الانضباط تمهيدا لانتخابات جديدة كما جرت العادة في التاريخ الأرجنتيني. لم يدرك هؤلاء أنهم سلموا مصيرهم لنوع مختلف تماما من الطغيان، نظام لم يأتي ليعزل حكومة بل جاء ليمحو جيلا كاملا من الوجود، إذ كانت العقيدة الجديدة للجيش المستلهمة من عقيدة الأمن القومي للركام الغربي خلال الحرب الباردة ترى العدو في كل مكان، ليس كجيش نظامي بل كفكرة تتسلل إلى الجامعات والنقابات والكنائس. كانت الحرب في عقيدة فيدالا شاملة، وبالتالي فإن وسائلها يجب أن تتجاوز كل الخطوط القانونية والأخلاقية لتتحول الدولة في غضون أيام إلى شبكة سرية مرعبة من الخطف والتعذيب، حيث بات الصمت سيد الموقف، وبدأت خيوط أكبر مأساة إنسانية في تاريخ البلاد تتشابك في عتمة الليل، مخلفة وراءها سؤالا واحدا مرعبا: أين يذهب هؤلاء الذين يختفون فجأة؟ لم تكن سياسة القمع تحت حكم فيديلا مجرد ردود أفعال عشوائية من جنود منفلتين، بل كانت نظاما بيروقراطيا دقيقا خطط له ونفذ بدم بارد من أعلى هرم السلطة. تشكلت مجموعات المهام من عناصر الجيش والشرطة، وانطلقت في سيارات مدنية غير مميزة تداهم البيوت وأماكن العمل تحت جنح الظلام لتختطف كل من يقع تحت طائلة الشبهة من نقابيين وطلاب وصحفيين وأطباء وحتى المحامين الذين تجرؤوا على الدفاع عن الضحايا. اقتيد الآلاف إلى المئات من معسكرات الاعتقال السرية المنتشرة في طول البلاد وعرضها، والتي كانت تختبئ خلف واجهات بريئة في قلب الأحياء السكنية أو القواعد العسكرية، لعل أبرزها وأكثرها رعباً مدرسة الميكانيكا البحرية إسما في بوينس آيرس. داخل هذه الأقبوة المظلمة مورس الجحيم الأرضي بكل تفاصيله، من الصعق بالكهرباء والإغراق بالماء والضرب المبرح والاعتداءات النفسية والجسدية الممنهجة التي لم تكن تستهدف انتزاع الاعترافات فحسب، بل سحق الإنسانية داخل الضحية بالكامل. وبعد رحلة التعذيب القاسية التي استمرت أسابيع أو شهوراً، جاءت مرحلة المحو النهائي، حيث دفن البعض في مقابر جماعية مجهولة، بينما واجه الآخرون المصير الأكثر رعباً في رحلات الموت، إذ كان يتم تخدير المعتقلين أحياء ثم يشحنون على متن سيارات عسكرية ليلقوا من الأعالي في جوف المحيط الأطلسي لتبتلع المياه أجسادهم وأدلة الجريمة معا. ظهرت في هذه الحقبة الكلمة التي وصمت تاريخ الأرجنتين للأبد: المختفون. كانت السلطات تنكر بمعادلة باردة أي معرفة بمصيرهم، وترفض المحاكم النظر في قضاياهم، مما جعل العائلات تعيش معلقين في برزخ قاتل بين الأمل واليأس، مشلولين سياسياً بفعل الخوف المتربص بكل من يسأل. دافع فيديلا عن هذه الجريمة المنظمة ببرود وجفاء، واصفاً المختفين في تصريح شهير ومتجرد من أي إنسانية بأنهم مجرد مجهولين، ليسوا أحياء وليسوا أمواتاً، بل هم بلا كيان قانوني. ورغم هذا الطوق الحديدي من الرعب والإنكار، انطلقت في أبريل من عام 1977 شرارة من أكثر حركات المقاومة شجاعة ونبلا في التاريخ الحديث، عندما قررت مجموعة من الأمهات كسر حاجز الخوف والوقوف في وجه آلة القتل، متوجهات نحو قلب العاصمة لتحدي الجنرال في عقر داره، دون أن يعلمن أن خطوتهم تلك ستغير مسار الصراع بأكمله. كل يوم خميس كانت ساحة بلازا دي مايو الموجهة للقصر الرئاسي تشهد مشهداً مهيباً ومتكرراً.
مجموعة من النساء العاديات، أمهات وجدات لا يملكن أي خبرة سياسية، يرتدين مناديل بيضاء على رؤوسهن ويحملن صور أبنائهن المفقودين، يطفن في حلقات صامتة حول الهرم المركزي للساحة. كانت الشرطة تلاحقهن وتفرقهن وتصفهن بالمجنونات، لكنهن كن يرجمن الخوف ويعدن في الخميس التالي بإصرار أشد. شكل هذا الوجود المستمر إحراجاً هائلاً لنظام فيديلا الذي وقف عاجزاً عن التعامل الإعلامي والسياسي مع نساء طاعنات في السن لا يطلبن سوى معرفة مصير أولادهن. لجأ النظام إلى سلاحه المعهود، الاختراق والعنف، ففي ديسمبر من عام 1977 قامت مجموعة عسكرية باختطاف عدد من المؤسسات البارزات للحركة، وعلى رأسهن أسوسينا فيالافلور، بالإضافة إلى راهبتين فرنسيتين، واقتيد الجميع إلى سجون إسمه حيث تعرضوا للتعذيب قبل أن يلقوا في البحر. اعتقد المجلس العسكري أن قطع رأس الحركة سينهي هذا الصداع البيروقراطي، لكن الحسابات خابت تماماً، إذ واصلت الأمهات مسيرتهن، وتحولت المناديل البيضاء إلى رمز عالمي صارخ للحرية ومقاومة الطغيان. تداولته وسائل الإعلام الدولية وفضح زيف الادعاءات الرسمية. وفي محاولة لتلميع صورته الملطخة بالدماء وتزييف الواقع أمام المجتمع الدولي، استغلت الأرجنتين استضافتها لبطولة كأس العالم لكرة القدم عام 1978، وبينما كانت الهتافات تزلزل الملاعب فرحاً بانتصارات المنتخب الوطني، كانت صرخات المعذبين في سجون إسم السرية القريبة تتوارأ خلف هدير الجماهير. نجحت البروباغندا مؤقتاً في إلهاء الداخل، وغضت قوى دولية كثيرة الطرف عن الانتهاكات الصارخة لحقوق الإنسان بدافع المصالح السياسية والتجارية. لكن الاقتصاد كان القنبلة الموقوتة التي لم يستطع العسكريون تفكيكها، فسرعان ما تهاوت خططهم المالية، وتصاعد الغضب الشعبي مع تفاقم الأزمة المعيشية، لتبدأ التشققات في الظهور داخل جدار النظام، مما دفع خليفة فيديلا الجنرال ليوبولدو غالتيري إلى الارتماء في أحضان مغامرة عسكرية انتحارية في المحيط الجنوبي، ظناً منه أنها ستطيل عمر الدكتاتورية، غير مدرك أنها ستكون المسمار الأخير في نعشهم جميعاً. في أبريل من عام 1982 أصدر المجلس العسكري الحاكم قراراً باجتياح جزر فوكلاند، الأرخبيل النائي الذي تسيطر عليه بريطانيا، وتطالب الأرجنتين بسيادتها عليه تاريخياً تحت اسم مالفيناس. كانت هذه الخطوة محاولة يائسة ومكشوفة لتحويل أنظار الشعب عن الانهيار الاقتصادي المتسارع وحشد المشاعر القومية خلال الراية العسكرية. راهن الطغاة على أن بريطانيا الغارقة في أزماتها الداخلية والبعيدة آلاف الأميال لن تتحرك عسكرياً لاستعادة الجزر، لكن الرد جاء صاعقاً وحاسماً من رئيسة الوزراء البريطانية مارغريت تاتشر، التي أرسلت قوة بحرية وجوية ضخمة خاضت حرباً خاطفة وشرسة. انتهت المغامرة بهزيمة مذلة ومأساوية للقوات الأرجنتينية، ودفع الثمن مئات الجنود الشباب ومعظمهم من المجندين إجبارياً الذين افتقروا للتدريب والتسليح والقيادة المؤهلة. كانت صدمة الهزيمة بمثابة القشة التي قصمت ظهر البعير، فالشعب الذي غذته الآلة الإعلامية العسكرية بأوهام النصر حتى لحظة الاستسلام استيقظ على واقع الخديعة والمرارة. تحولت شوارع بوينوس آيرس إلى ساحات للمظاهرات الحاشدة والغاضبة التي لم تعد ترهبها الرصاص، وباتت المطالبة برحيل العسكر ومحاسبتهم مطلباً شعبياً كاسحاً. تهاوى مشروع إعادة التنظيم الوطني الذي أسسه فيديلا كلياً، واضطر العسكريون المنبوذون تحت وطأة الضغط الشعبي والدولي إلى فتح باب المسار الديمقراطي. وفي أواخر عام 1983 شهدت البلاد انتخابات حرة أفضت إلى فوز راؤول ألفونسين الذي تولى الرئاسة، معلنا نهاية 7 سنوات ونصف من الكابوس العسكري.
واجهت الديمقراطية الناشئة معضلة تاريخية كبرى: كيف يمكن التعامل مع إرث الدماء والفظائع؟ حاول العسكر تحصين أنفسهم بإصدار قانون عفو ذاتي قبل تسليم السلطة، لكن الإرادة الشعبية والقانونية كانت أقوى، إذ اتخذ ألفونسين قراراً غير مسبوق في القارة اللاتينية بإحالة قادة المجالس العسكرية السابقة إلى المحاكمة، لتبدأ واحدة من أكثر المحاكمات دراماتيكية في القرن العشرين، حيث وقف فيديلا وجهاً لوجه أمام ضحاياه تحت أنظار الملايين الذين حبسوا أنفاسهم لمتابعة فصول القصاص المنتظر. في عام 1985 فتحت قاعة المحكمة التاريخية أبوابها لتبث للعالم شهادات حية زلزلت الوجدان الإنساني، فصعد الناجون من المعسكرات السرية ليرووا بتفاصيل تقشعر لها الأبدان، فظائع التعذيب ووجوه الجلادين وصرخات رفاقهم الذين غيبهم البحر. وتحدثت الأمهات والآباء عن لوعة الفقد وعذاب التفتيش في سراديب الإنكار. وأمام هذه الترسانة من الأدلة الدامغة والتقارير الجنائية، جلس خورخي رافائيل فيديلا بوجه شاحب جامد خاو من أي ندم، متشبثاً بالإنكار ومحاولاً تبرير الجرائم بأنها كانت ضرورة حتمية في حرب مقدسة لحماية الوطن من الشيوعية. لم تلتفت العدالة لأكاذيبه، وجاء الحكم مدوياً في ديسمبر من نفس العام: السجن المؤبد والعزل العسكري الدائم، العقوبة القصوى في القانون الأرجنتيني. نقل الطاغية إلى سجن عسكري، وظن الكثيرون أن الصفحة قد طويت، لكن تقلبات السياسة الأرجنتينية حملت مفاجأة صادمة في عام 1990 عندما أصدر الرئيس كارلوس مينيم عفواً رئاسياً عن قادة الدكتاتورية تحت شعار المصالحة الوطنية، ليتذوق الضحايا مرارة الخيانة وخيبة الأمل وخروج فيديلا إلى الحرية. عاش الجنرال المعزول في شقته الفاخرة ببوينس آيرس عقداً من الزمن، مستمتعاً بالحصانة، يظهر في المقابلات مدافعاً عن ماضيه الأسود بكل غطرسة. لكن عجلة العدالة وإن تباطأت لا تتوقف، ومع مطلع القرن 21 قادت المنظمات الحقوقية بمساندة جيل جديد من القضاة معركة قانونية شرسة أسفرت عن إسقاط قوانين العفو واعتبارها غير دستورية. أعيد اعتقال فيديلا مجدداً، وهذه المرة بتهمة مروعة وجديدة تكشف الوجه الأكثر قذارة للنظام: المخطط الممنهج لسرقة الأطفال الرضع من الأمهات المعتقلات اللواتي تمت تصفيتهن بعد الولادة، وتوزيعهم على عائلات عسكرية لتربيتهم بهويات مزيفة. خاضت حركة جدات بلازا دي مايو رحلة بحث ملحمية دامت عقوداً باستخدام البصمة الوراثية، لينجحن في استعادة وتحديد هويات 130 طفلاً سرقت طفولتهم، بينما بقيت مئات القضايا الأخرى تبحث عن الحقيقة وسط ملفات مغلقة وصامتة. أمضى خورخي رافائيل فيديلا سنواته الأخيرة متنقلاً بين قاعات المحاكم والزنزانات، حيث انهالت عليه الأحكام المتتالية بالسجن لعقود إضافية، مؤكدة صبغة الجرائم ضد الإنسانية التي لا تسقط بالتقادم. لم يعد هناك مجال للمناورة أو الآمال في عفو جديد، فقد تغيرت الأرجنتين وتحصنت ديمقراطيتها ووعيها الجمعي ضد تكرار الماضي. وفي 17 من مايو عام 2013 وجد الحراس الجنرال العجوز ميتاً على أرضية زنزانته في سجن ماركوس باز عن عمر ناهز 87 عاماً، ليرحل في صمت مطبق وحيداً منبوذاً ودون أي مراسم عسكرية أو عزاء رسمي يليق برئيس سابق. ترك فيديلا وراءه إرثاً ثقيلاً ومؤلماً ما زالت الأرجنتين تكافح للتعافي منه حتى اليوم. فرغم الرقم الرمزي للمختفين والمحدد ب30,000، فإن الحقيقة الثابتة هي سقوط آلاف الأرواح في مسالخ الدولة البيروقراطية، ووجود عائلات بأكملها تعيش مبتورة الأوصال تبحث عن رفات لن تجدها أبداً.
ورغم هذا الجرح الغائر، قدمت الأرجنتين للعالم نموذجاً ملهماً لكيفية مواجهة المجتمعات لماضيها المظلم بكل شجاعة من خلال القانون والعدالة الانتقالية، بدلاً من النسيان المفروض قسراً. تظل شخصية فيديلا مادة خصبة لدراسة طبيعة الشر البشري، فلم يكن وحشاً سادياً تقليدياً يتلذذ بالدماء بيده، بل كان مجرد موظف بيروقراطي كئيب أدار مجازر جماعية من وراء مكتبه ببرود وتنظيم إداري متجرد، مقتنعاً أنه يؤدي واجباً مقدساً لصالح الأمة.